السلام عليكم الاخوه والاخوات. دونك في هذا الفيديو هذا غادي نحاول نهضروا فيه على الباركور ديال لا فيزيك دي ماتيريال. دونك عارف بان الفيديو شويه معطل حيت بزاف ديال الجامعات اللي ديجا سالاو لورينتاسيون. مي بالنسبه للناس اللي اختاروا فيزيك دي ماتيريال غادي نحاولوا نهضروا حتى على الافاق ديال هاد الدومين هذا. دونك كما كنعرفوا في الجامعه، يعني فاش توصل ليسونس اون فوا كتوصل لاي 6 تقدر تختار ما بين ثلاثه ديال لي باركور ولا اربعه ديال لي باركور. كاينه فيزيك كتسمى قال فيزيك فوندامونتال. فيزيك فوندامونتال ما كنصحش بها نهائيا. علاش؟ المشكل فيها حيت من بعد فاش كتاخذ هذاك الدبلوم ديالك في فيزيك فوندامونتال، فاش كتبغي تفعل الماستر كنعرفوا بان كتكون سبيسياليتي، يعني كتكون سوا ماستر انرجيتيك، سوا ماستر ماتيريال، سوا ماستر الكترونيك. دونك في نظرك نتايا، واش هذاك البروف اللي غادي يختار لي ستوديون واش يختار واحد اللي ديجا قاري لي موديل الالكترونيك كاملين، ولا يختار واحد اللي عنده موديل واحد الالكترونيك في الليسونس؟ دونك هنا كيوقع مشكل زايد. اغلبيه ديال هاد الناس ديال الفيزيك فوندامونتال كيلقاو مشكل فاش يبغيو يكملوا بيان سور الماستر ديالهم. بيان سور الا كانت عندك النقطه ما عندك منها الشخاف، يعني ماشي تكون عندك النقطه شويه طالعه، ما عندك منها الشخاف، يعني ديك الساعه اي حاجه غادي تدوز فيها. المشكل فاش كتكون عندك فهمتيني شويه 11 12 وتفعل الباركور ماتيريو مثلا، واحد ديجا عنده قاري فيزيك ماتيريو، واخا يقبلوك دوز سيليكسيون كتلقى مشكل حتى في الكونكور. حيت الكونكور كنعرفوا بان الناس ديال مثلا خريجين الناس ديال فيزيك ماتيريو كيكونوا قاري مثلا واحد الربعه ديال لي موديل ديال الماتيريو. اوكي، نتايا لا قاري موديل واحد واقيلا ولا نص ولا ما عرفتش شحال، دونك كتلقى مشكل حتى في الكونكور فاش بغيت دوزو. راه ماشي يحط لك هذاك الشيء اللي قارينو كلشي، راه كيحط لك في ديال الباركور نيت. دونك هذا الفيزيك فوندامونتال كنعتقد بان ايفيتي. الباركور اللي غنهضروا عليه اليوم هو الفيزيك ديال الماتيريو. علاش؟ حيت هو الدومين ديالي، يعني انا خدمت فيه بزايد. خدمت دابا تقريبا فيه عامين، عام ديال ليسونس وعامين ديال الماستر، في واحد العام ديال الماستر، في واحد العام ديال الماستر ومروينه المهم شي 5 سنين هكاك في هاد الدومين ديال الفيزيك دي ماتيريو. دونك اللي بغيت نقول بان اول حاجه باش نستركتورو شويه الفيديو، هاد الدومين يعني ما بين لي دومين اللي زوينين بزاف. فاش كنقول زوين بزاف يعني في ليشير انترناسيونال، مي في الناسيونال شويه خايب. علاش؟ حيت ما كاينش مشكل الماتيريال، كاين الماتيريال شويه ناقص، يعني ميمكنلكش دير به بزاف ديال الحوايج، مي نهضروا كي دير تعوض هاد اللعيبه هادي. دونك نهضروا كما قلت لكم على الموديول اللي كتقراو في هاد الفيزيك ديال الماتيريال. دونك الموديول اغلبيه كيقري ميكانيك كوانتيك، جو بونس 3 قريتي الكوانتيك في الاس 4، الكوانتيك في الاس 5، مازال الكوانتيك ديال الاي 6 هي كوانتيك افونسي. كتقرا الفيزيك دو ماتيريو جوج، يعني حتى الفيزيك دو ماتيريو مازال تابعك، ومازال لك الفيزيك ستاتيستيك جوج حتى هو ولا ثلاثه. والماتير الرابعه تقدر تكون الفيزيك دي بوليمير على حسب الجامعات بيان سور. كاين اللي كيقرا البوليمير، كيقرا الفوتو الكترونيك، فوتونيك زعما. كل الجامعات شنو كتقرا، مي كلشي متفق على ان الفيزيك دي ماتيريو خصك الكوانتيك والستاتيستيك والماتيريو، اولا الكوانتيك والماتيريو هادو من المهمين بزاف. اوكي، دونك هادو هما الموديول كما قلت لكم اللي كيتقراو. بالنسبه للنيفو ديال لي موديول الا قارنتهم مع الالكترونيك كيكونوا شويه قاصحين على ديال الالكترونيك ديك الشيء، يعني ما يعني الا خديت غير الجامعه ديال فاس كمثال، الجامعه ديال طنجراز، فاش كتمشي تشوف النقاط شحال عليك كنا كنشوفوا النقاط كتلقى مثلا ديال الالكترونيك طالعين مقارنه مع ديال الماتيريال. علاش؟ حيت المشكل ديال الماتيريال فيه الفيزيك بزاف. الفيزيك يعني ديال الحسابات بزاف، يعني ماشي فهمتيني الالكترونيك داكشي باين، يعني الا ضبطتي الماتير راه كتقول راني ضبطتها، ما عندوش فين يهربط البروف. يعني في الماتيريال يقدر يبدل لك غير شي حاجه كتصدق زالق في التمرين كامل. دونك عليها كيكونوا شويه النقاط مقارنه مع الفيزيك الماتيريال كيكونوا شويه طالعين بزاف، ماشي شويه. نهضروا شويه على لانسيرسيون، يعني في الدومين ديال الماتيريال، يعني بالليسونس كما قلت لكم راه ما عندك ما دير بها. يعني الا عندك غير ليسونس في فيزيك الماتيريال ما تقولش عندي ليسونس، غير ما تقولها. هذا هو عاوتاني لافونتاج بالنسبه للناس ديال الالكترونيك، يعني بالليسونس يمكن لك تمشي الا لقيتي شي ترعه كتقدر دير بها ستاج تقدر تخدم بها، يعني واخا الخدمه ديال بها شويه صعيبه. حتى بالنسبه ديال الانرجي ممكن انك تخدم بها بالليسونس، يعني او لا او موان تفعل لي كونكور ديال مثلا ديال سميتها ديال الكهرباء والمياه، زاد لك سميتها ديك الشركه العامه للكهرباء والماء. دونك حتى هادوك كيتحلوا دي كونكور كوسوا بالماستر. الليسونس صراحه ما عرفتش واش باقي كتحلوا بها بالماستر بالليسونس وبالدوك. دونك اللي عنده شي فكره يحط لنا في الكومونتير. ملي كنت عارف انا بشحال هاديك كان الدراري كيدفعوا حتى بالدو تي، يعني بليكيفالون ديال الدوك. اوكي،
هاد الدومين هذا فين غادي يديني؟ دونك هذا هو الكيسيون الثالثه اللي غادي نحاول نجاوب عليها. دونك الفيزيك دي ماتيريو واحد الدومين تقريبا شامل فيه كلشي، يعني لي دومين تقريبا كاملين ديال الفيزيك دقيتهم هاد الفيزيك دي ماتيريو. دونك ناخدو غير دي زيكزامبل. مثلا الا مشينا للسيمي كوندكتور، دونك الفيزيك ديال السيمي كوندكتور. بيان سور هاد الماتير ديال السيمي كوندكتور تاعي كتقراو ما بين هي لي ماتير اللي كتبان لي مهمه بزاف، يعني باش تكمل في هاد الديسيبلين ديال الفيزيك دي ماتيريال. الا بغينا نقسموا هاد الدومين هذا، يعني بالنسبه للطلبه يعني اللي باغي تكمل في لا ريشيرش، يعني باغي تشد ماستر وتكمل بها دكتوراه، حيت ماستر كما قلت لكم المشكل ديال الماستر في المغرب اننا ما يمكنلكش تخدم بها، يعني في الدومين ديال الفيزيك دي ماتيريال بالخصوص. وبالانرجي تقدر تدبر على راسك، بالالكترونيك تقدر تدبر على راسك، مي بالماتيريال شويه صعيبه. اللي خصنا نفرقوا، خصنا نفرقوا بين جوج ديال لي ديسيبلين، كاين الشيمي دي ماتيريال وكاين الفيزيك دي ماتيريال. كاين بزاف اللي كيخلط ما بين هاد الجوج. الشيمي دي ماتيريال كاينه سبيسياليتي في الماستر بالنسبه للناس ديال الشيمي، يعني مشيتي غير دار معراج ولا جوبونس الرباط عندهم هاد سبيسياليتي، يعني كي كدير الدرس لي ماتيريال مثلا خديتي الحديد شنو هو اللي خصك تزيد له، مثلا اين صباع خصك تزيد له باش ما يتاكسدش مثلا. دونك هذا هو الدومين ديال الشيمي دي ماتيريال. الفيزيك دي ماتيريال كما قلت لكم كتنقسم بزاف ديال الفروع. كاينه ليكسبيريمونطال، يعني سوا غادي دير بها ليكسبيريمونطال يعني تمشي تكمل شي تيست في ليكسبيريونس كما تكون في المغرب ما تفهمش بها، سواء يمكن لك دير بها سيمولاسيون يعني تكودي عليها. فاش قلت لكم في الفيديو اللي فات بانه ضروري خصك تضبط اللونغاج بروغراماسيون. دونك قلنا هاد الجوج. دونك هنا عندي شي لعيبات هنايا قيدتهم هنايا. دونك كما قلت لكم كاينه السيمولاسيون ولا ليكسبيريمونطال. دونك كما قلت لكم ليكسبيريمونطال مشكل عارفينه. الا خدينا السيمولاسيون مثلا في لي ماتيريو مازال لحد الان لي ماتيريو كيتكتشفوا، يعني كنخلط هذا مع هذا كنخلط هذا مع هذا كيعطينا واحد الماتيريو جديد. هذاك الماتيريو الجديد خصنا ندرسوا لي بروبريتي ديالو الكترونيك و اوبتيك، يعني كيفاش لي زيليكترون في هذاك الماتيريو يعني شنو هو الكومبورتمون ديال لي زيليكترون. بيان سور الناس كيديروا ليكسبيريمونطال مثلا على برا، وخصهم بيان سور قبل ما يبدا ليكسبيريمونطال خصو او موان سيمولاسيون. دونك شنو كيديروا؟ كيمشيو للبيسي كيدخلوا دوك لي زيكواسيون اللي عندهم كاملين تما، كيحاولوا يديروا لي ريزولتا يغوبرودوي لي ريزولتا، وعاد كيمشيو يديروا السيمولاسيون. حيت ما يمكنش مثلا انت ماتيريال مازال ما عارف عليه حتى حاجه وتمشي تصوبو، الا صوبتو خصك واحد 20 عام. دونك شنو هما كيديروا؟ كيحطوه في البيسي كيعطيهم واحد لي ريزولتا كيحاول يقربهم شويه من لا فيغيتي، يعني من الحقيقه، على حسب التيب ديال الكود. الا كان كود يعني كويسون غادي يعطيهم شويه الحقيقه، ما الا كان كود عيان راه غادي يهربهم، غادي يزيد يهربهم. دونك هادشي اللي كيديروا اغلبيه ديال لي لابو. السيمولاسيون ديما تابعه ليكسبيريونس. حنا في المغرب ما كاين ما احسن من السيمولاسيون، يعني ضبط اللونغاج سيمولاسيون. غادي تمشي به، يعني تمشي به بعيد. الا كان زعما عندك واحد الفيزيون ديال الريشيرش باغي تكمل تمشي بعيد في الريشيرش. كنعرف دراري لا مؤخرا واحد الدري تلاقيت معاه حتى هو كان داير سيمولاسيون في هاد الفيزيك ديال الماتيريو. كل عام كيجي انفيتي لللابو اللي انا فيه دابا، يعني كيعيطوا له كوم انفيتي. فسولتو زعما كيفاش يعني كي درتي باش تعرفتي على الناس ديال هاد اللابو، حتى هو غير كيزعرب يعني تيز عادي. مشى بدا كيكونتاكتي مثلا كيشوف واحد اللابو خدام على هاد الماتيريال، كيقول لهم انا غادي ندير لكم سيمولاسيون، واش يمكن لي ندخل معكم في الارتيكل؟ فهمتيني؟ بحال هكا بدات لي غولاسيون دار مع هاد اللابو، بوبليا معاهم، دار لي بوبليكاسيون. دونك شويه بزاف. ومره كيقول لي جي دير عندنا مثلا واحد ستاج باش تشوف الاكسبيريونس اللي كدوز كي كندوي الاكسبيريونس باش تزيد تفهم هاد الدومين. واحد الدري واحد اخر تا هو غادي نحاولوا نشوفوا كي نطلعوه. هذا خدام في الدومين ديال الانرجي، مي في الدومين ديال الماتيريو في لي زابليكاسيون في الانرجي. يلاه دابا مشى للسويد تا هو شي ستاج واقيلا ديال 4 شهور. تا هو الدري يعني شيرشور، يعني فغي شيرشور يعني ديال بصح، يعني كيدمر. ودبر تا هو ستاج في السويد، راه دابا راه مدوز 4 شهور ديال الخدمه تما. كيخدم على نسميوه على الدومين هذا، كيخدم على الدي اف تي. دونك شنو هي الدي اف تي؟ كما قلت لكم فيزيك دي ماتيريو. في لي ماتيريو شنو اللي كيهمنا في لي ماتيريو بزاف؟ كيهموني لي زيليكترون. دونك على حسب الدومين بيان سور، كاين اللي كيهمو غير لي زوند يعني في لا سيرفاس كيسميو بلازمونيك، كاين اللي كيهمو لي زيكسيدون. دونك حنا اغلبيه في لا فيزيك دي ماتيريو اللي كيهمنا بزاف هما لي زيليكترون. هاد لي زيليكترون كما كنعرفوا كيتوصفوا بواحد المعادله، كلشي كيعرفها، المعادله ديال شرودنجر. كنعرفوا بان كل ما تزادوا الاعداد ديال لي زيليكترون كل ما ليكواسيون ديال شرودنجر كتزيد تعقد. دونك هنايا كيدخلوا الناس
اول واحد دخل هاد الدي اف تي، حاول حط واحد لي زابروكسيماسيون ولقى لنا واحد الكود. قال لنا الا بغيتو تلقاو مثلا لي بروبريتي ديال هاد لي زيليكترون ديالك في الكونديكتور، تطبق هاد لي بروسيدور، يعني تطبق واحد لي زيكواسيون سبيسيال بواحد لي زابروكسيماسيون. نشوفوا هاد لي زابروكسيماسيون في شي فيديو واحد اخر. المهم عطاه واحد لاباز ديال واحد الكود اللي كيخدموه كل سوا الناس اللي دايرين الشيمي. يعني حتى الشيمي، يعني عندك واحد الموليكول معقده، انت مازال ما بغيتي عاد باغي درت الموليكول، يعني اولا حطيتي الموليكول في المختبر وما عارفش مثلا الانرجي ديالها لا بلو ستابل، شنو هي الجيومتري لا بلو ستابل. دونك شنو كدير؟ كتمشي للدي اف تي اللي هي لاكرونيم ديال تيوري de la densité fonctionnelle، علاش تيتسمى بلا دونسيتي ديال لي زيليكترون. شنو بغيت نقول؟ كتمشي للسيمولاسيون. السيمولاسيون كتعطيك لي زينيرجي ولا الجيومتري بوسيبل، وكتحاول تكونفيرمي داكشي بالاكسبيريونس مثلا. دونك هذا في الدومين ديال الشيمي اللي حتى هو تابع شي شويه الشيمي دي ماتيريال. في الدومين الثاني كما تكون فيزيك دي ماتيريال، مثلا كما قلت لكم كيكون عندك واحد السيمي كونديكتور فيه لي زيليكترون لداخل، انت ما عارفش الكومبورتمون ديال لي زيليكترون، دونك خصك ضروري تمشي للفيزيك ديال دي اف تي ولا تيوري ديال دي اف تي دونسيتي فونكسيونيل. كتحاول تجبد من تما لي كالكول وكتحاول تطبقهم على الاخر وتشوف واش هذاك الشيء غادي مع ليكسبيريمونطال ولا كاين شي مشكل مع ليكسبيريمونطال. اوكي، دونك هذا هو كما قلت لكم، هذا هو الدي اف تي. يعني بلان ملي مازال ما خدا السوجي ديال التيز ديالو، يحاول ياخذو في السيميلاسيون، يعني دي اف تي او موان يختار واحد الماتيريال اللي هو سامبل او لا ديجا عليه لي كالكول، يعني ديجا موجود، يعني باش ما تضيعش وقت بزاف. وتحاول المهم غير تعرف يعني تادابتا شويه مع الكود. اللوجيسيال بيان سور خصو بيسي اللي يكون شويه مزيان، يعني اي 3 الفوق حتى اي 5. جو بونس اي 5 غادي يكون مزيان باش ما ياخذلكش الوقت بزاف، حيت هاد لي كود سينو تاخذ تشوف شي طرف اللي عندهم ديجا لي بيسي، حيت كاين لي بيسي في اللابو، يعني يمكن لك تخدم لي بيسي غير ديال اللابو. اوكي، لي بيسي ديال اللابو بيان سور كيكونوا شويه بجديد. المشكل الثاني هو الكود اللوجيسيال، يعني اللوجيسيال باش تلقاه خصك تقلب عليه. مي هاد دي اف تي اللي نقدر نقول لكم راه كاين دي لوجيسيال، يعني تقدر تلقاهم في فابور، ماشي فابور، تقدر تلقاهم كاين وقيلا حتى اللي فابور بحال هاد اب انيس. دونك اب انيس لاكرونيم ديال اب انيسيون اللي هي حتى ميثود ديال لي كالكول. جو بونس هذا فابور. وهنا اللي خدمت بوين تو كي، دونك اللي كنعرف انا كنعرف هاد وين تو كي. دونك انا نحط لكم الاخر ديال السيت ديال الاوفيسيال ديالهم، بامكانكم تقدر تلقاهم في الاخر في التورنت. دونك هاد وين تو كي تا هو موجود في التورنت وكيدير لي خدمه زوينه بزاف. اوكي، دونك هادو بالنسبه للناس، يعني هضرت مع الناس اللي باغا تكمل في لا ريشيرش وباغا تمشي بعيد في لا ريشيرش. بيان سور فريمون نهضروا على لونجلي وهذاك التخربيق. لونجلي راه دابا ولات يعني مهمه بزاف، يعني ما تقولش راه مشى عليا الوقت ولا صافي مشى الحال ما صافي ما غاديش نتعلمها. بدا حتى من ليسونس، بدا حتى من الماستر، المهم غير بدا، حيت مازال لك واحد العامين ديال الماستر ان شاء الله. الا كملتو اغلبيه اللي كمل اللي باغي يكمل في لا ريشيرش بيان سور خصو يدوز من الماستر. دونك من الافضل انك تمشي مع لونجلي شويه بشويه، و ميم طون تضبط لونغاج بروغراماسيون مع هاد شي لوجيسيال ديال لي كالكول دي اف تي. بالنسبه الى دخلتي غير للويكيبيديا غادي يعطيك هنا بزاف ديال لي لوجيسيال. كاينين كل واحد لي زابروكسيماسيون كيخدم بها بيان سور، ماشي كلشي اللي كيعطي نفس لي كالكول. يعني كاين اللي مثلا كيحسب لك غير ما بين 10 لي زاتوم حتى 100 لي زاتوم، كاين اللي كيحسب لك ما بين 100 حتى 1000. كاين كل واحد شنو كيدير لك، يعني ماشي كاملين نفس الحساب. مي اللي ننصحكم به هو هاد وين توكي. جو بونس هاد وين توكي كيجي مع واحد لوجيسيال نسات ليه، شي كريستال، شي واحد كيدير الجرافيك دي اف تي بلس بلس. دونك كاين حتى هذا زويون. دونك كاين بزاف كيما قلت لكم، كاين بزاف يعني اللي ممكن تحتاجو باش تخدم بهاد لا تيوري ديال لا دونسيتي. الدي اف تي يعني ماشي بالضروره خصهم حتى يقريوها لك عاد تمشي تقراها. يعني الا كنت تكمل ماستر كيما قلت لكم فيزيك دي ماتيريو، خصك انت تمشي تقراها واخا ما يقراهاش البروف ديالك. يعني تمشي تقرا التيوري كيدير هادي شنو كتعاود التيوري، شنو هما لي زيكواسيون اللي خدم بهم، وتمشي تحاول تقرا طبق هذاك الشيء اللي قريتيه طبقو على شي لوجيسيال ديال هاد كيما قلت لكم هاد وين توكي. مثلا ديجا كاين واحد الدري ولد الرباط راه ديجا حط واحد لي كور ديال هاد الوين توكي هذا. ما عرفتش واش نقدر نلقاه هنايا، نقدر نحط لكم اللين ديالو في يوتيوب.
دونك هاد الدري هذا راه مع ايوب. راك قال لي حتى اللوجيسيال تحميل وين توكي. اوكي دونك 328 دوغريز هذه سميه لاشين، غادي نحط لكم حتى هي هنايا بشي قنت هنايا. دونك هذا شويه هضر على داكشي جو بونس دايرو بالونجلي، ما عرفتش واش دايرو بالدارجه ولا بالونجلي. وي دايرو حتى بالدارجه. دونك تحاول تيليشارجي اللوجيسيال، تحاول تتبع مع الدراري هاد تفهم بعدا غير شنو هو هاد الوين توكي شنو كيدير وشنو هما لي ستراكتور. ضروري غادي تلقى في الاخر في جوجل تلقى لي كود اللي هما مواجدين على دي موليكول مثلا او دي سوي اللي ديجا خدموا عليهم الناس، يعني تحاول غير تعرف باش تفهم شنو كيدير هاد اللوجيسيال. هو اللي كيجبد ليا بهاد اللوجيسيال يمكن لي نجبد هذيك لا ستراكتور دو بوند اللي كنتو كتشوفوها في الفيزيك سوليد ولا في الفيزيك دو ماتيريال، يمكن لي نجبدها غير من هاد اللوجيسيال هذا هو اللي كيعطيها لي. اوكي بالنسبه الى جينا نهضروا على كما قلت لكم لي ديسيبلين اللي مرتبطه بهاد لا فيزيك دو ماتيريال. كاينه بيان سور كما قلت لكم النانو ماتيريال، كاينه لي نانو ترانزستور، يعني يمكن لك دير الالكترونيك. الالكترونيك فاش كنهضروا على الالكترونيك كاين دو بارتي. الالكترونيك كاين الناس اللي كتشوف غير شنو هما لي ريزولطا، واش زيرو ولا الواحد، دونك الانالوجيك نيميريك هذاك الشيء، دونك هذا هو الدومين ديال الالكترونيك. وكاين الناس اللي كدير الفابريكاسيون ديال هذاك الترانزستور. دونك الفابريكاسيون ديال الترانزستور خصك واحد العلم على النانو فيزيك. اوكي حيت كنعرفوا بان اي ماتيريال فاش كتصغر وكتزيد تصغر راه لي بروبريتي فيزيك ديالو كيتبدلوا. دونك انت خصك تقلب على لي بروبريتي فيزيك عاد باش كتصنع لو كومبوزون ديالك، مثلا واش ترانزستور ولا. ديجا كاين واحد الفورماسيون هنايا في او دي اكس ديال لي نانو تكنولوجي، ديال لي نانو ترانزستور بيان سور ديال لونيفرسيتي اللي تاهي مجهده في هذا الدومين هذا. كاينه كيما قلت لكم دو تيب في ليكسبيريونس. كاينه الفابريكاسيون. دونك الفابريكاسيون الا بغيتي تعرف غير واحد الفكره على كيفاش كنصنعوا مثلا لي كومبوزون مثلا في النانو، يعني مثلا كتلقى دابا وصلنا النانو ترانزستور اللي يعني الكانال ديالو اللي كدوز الالكترون فيها واحد ما عرفتش 60 نانو دابا اي بي ام وما شحال شي 100 نانو، يعني صغرنا الاخر بزاف. يعني باش نوصلوا لهذا الاخر راه كاين بزاف ديال لي تكنيك اللي كنستعملوهم باش كنصوبوا هاد مثلا هاد النانو ترانزستور اللي الديمونسيون ديالهم كما قلت لكم ديال النانو. دونك كنحط واحد الفورماسيون ديال ميكرو نانو تكنولوجي لي نانو فابريكاسيون لي ميمس. دونك هاد لي ميمس هادو كما قلت لكم مره حاول نضرب على هاد كاينه هادي. وكاينه واحد الفورماسيون زوينه واحده اخرى اللي هي هادي في كورسيرا اللي غتكون حتى هي هنايا سميتها نانو تكنولوجي ماركرز كورس. دونك هاد لي فورماسيون او موان كيعطيك واحد ليدي على كيفاش كنقادو لي ماتيريال، شنو هما لي تكنيك اللي كنستخدمو باش كنقادو واحد النانو في واحد النانو ماتيريال ولا واحد النانو ترانزستور واحد النانو ديود ولا فوتو ديود ولا اكسيتيرا. المهم اي حاجه مرتبطه بلي نانو. دونك كيعطيوك تقريبا لي تكنيك كاملين اللي خصهم يكونوا فيك، اللي خصك تعرفهم باش كنصوبو هادو باش كنديرو الكاركتيريزاسيون. اوكي دونك هضرنا على الديسيبلين. درنا لي ماتيريال كوانتيك هما لي ماتيريال اللي كنستعملوهم مثلا في لانفورماسيون كوانتيك، اي ماتيريال يعني جديد اللي فيه دي بروبريتي اللي هما كوانتيك حتى هو داخل مع هادو. كاينه يمكن نلقاو هاد الدومين كما قلت لكم كام انجينيرين الفوتونيك. دونك الفوتونيك ما هضرتش عليها بزاف اولا كتسمى دابا نانو فوتونيك او نانو اوبتيك. هي لا سيونس ولا لانجينيوري ديال يعني كنصوب دي ماتيريال اون فونكسيون ديال الكومبورتمون ديال الفوتون. مثلا فاش كنلوح هذاك الفوتون في وسط واحد الماتيريال ديالك هذاك الفوتون كيرياجي سولون هذاك لو ماتيريال ديالك اللي صوبتيه. اوكي دونك هذا دومين ديال نانو اوبتيك او نانو فوتونيك اللي هو حتى هو يعني غادي مزيان. حتى هو تلقاو هنا واحد الفورماسيون الا بغيتو تزيد تعرف هذا الدومين هذا تلقى نحطها شي قنت هنايا. شنو باقي عاوتاني نانو ماغنيتيزم حتى هو عاوتاني دومين اللي هو مرتبط بالنانو. حيت كما قلت لكم اي ماتيريال اللي كتصغر فيه كتوصل لواحد اللحظه اللي ميمكنلكش يعني لي بروبريتي ماشي ميمكنلك تزيد تصغر لي بروبريتي فيزيك كيتبدلوا اون فونكسيون ديال لا طاي ديال الماتيريال. دونك انا خصني نقلل مثلا خديتي السيليسيوم مثلا في الفوليوم، يعني خديتي واحد الطرف السيليسيوم كبير
قلبتي لي بروبريتي الكترونيك ديالو، لي بروبريتي ماغنيتيك اوبتيك اكسيتيرا اكسيتيرا، فاش كتقسم هذاك السيليسيوم ديالك كتزيد تصغر لواحد فهمتي لواحد الدرجه صغيره بزاف يعني بالنانو، كتعاود تفيريفي لي بروبريتي الكترونيك واوبتيك والاخر، كتلقى بان كلشي تبدل لك، مابقات لك حتى شي حاجه بحال اللي كان عندك قبل. يعني كما قلت لكم هذا الدومين هذا خصو تيوري بزاف، يعني خص تكون حاولوا تبقى يعني تفهموا التيوري مزيان. خصو كما قلت لكم السيمولاسيون، يعني الناس اللي باغيه تكمل في السيمولاسيون راه عطا الله ما يدير السيمولاسيون. والاكسبيريمونتال كما قلت لكم كاين مشكل في الاكسبيريمونتال، ما نكذبوش على راسنا، هو راه كلشي موجود، حيت لي لابو باش نشرح لكم الماتيريال كيفاش كيتقاد. الماتيريال باش تقاد واحد ستركتور خصك كتسمى هذه ليبيتاكسي. شنو هي ليبيتاكسي؟ هي كتحط واحد الماتيريال ديالك انت باغي دير من فوق، مثلا نفترض بان عندك السيليسيوم واحد لاكوش تاليه، بغيت تحط من فوقها مثلا غير واحد جوج نانو ديال شي ماتيريال اخر، نفترض بان لا ال ان ولا الكان. دونك الكان جي ا ان او لا ا ال ان، يعني الومنيوم نيتريد دالومنيوم ولا نيتريد دو غاليوم. علاش هضرت على جوج الماتيريال؟ حيت جوج لي ماتيريال هما اللي اغلبيه خدام بهم دابا، يعني مشيتي قلبتي في لا ريشيرش في هذا الكان ولا الكان ولا لا ال ان، غتلقى كلشي كيخدم على هاد لي تيب دو ماتيريال، حيت تري انتريسون بالنسبه للفابريكاسيون ديال لي نانو كومبوزون. دونك غادي نهضروا عليه بيان سور في فيديوهات واحد اخرين، كما انا نحاول غير نخليه في الدومين ديال الفيزيك ماتيريال. دونك كما قلت لكم الا بغيتي دير واحد جوج نانو ديال لا ال ان، خصك واحد لا ماشين اللي كتسمى لا ام بي او، دونك واحد لا ماشين كبيره فيها هذيك لا ال الالومنيوم مثلا هنايا محطوط، ولا لا ونيوتريد مثلا محطوط هنايا. انت شنو كدير؟ كتسخن هاد اللعيبه بزاف، كتسخنها من فوق 1000، هذا كتسخنها فوق 1000 كيولي فابور، وهذيك الفابور كتمشي كتدخل هنا مثلا كتحط الماتيريال ديالك. مثلا تخيل معايا هذا هو السيميكون، هذا هو السبسترا ديالك، السبسترا هو الماتيريال اللي تحط عليه فوق هذوك النانو. اوكي مثلا هذا هو السيليسيوم، كتصيفط هذاك فاش كيولي غاز كيمشي كيلصق لك هنا، ولا الالومنيوم فاش كيولي غاز كيمشي يلصق لك هنا. وحنايا كنعرفوا مثلا هذاك الالومنيوم عنده واحد الفلو، دونك كنحاول ادابتي لو طون ديال الديبو اون فونكسيون ديال هذاك الفلو ديالك. مثلا اللي كان كيديبوزي مثلا 3 كوش ولا 3 نانو متر بار سكوند، دونك الا بغيتي 3 نانو خصني نخليه 3 سكوند. دونك هذا اكزامبل. دونك هاد لا ماشين ديال ام بي او شويه غاليه بزاف، يعني حسب من 500 الف اورو حتى المليون اورو. هذا دون بار، هذا قلت لك غير الديبو ديال لي ماتيريال. بيان سور فاش كديبوزي الماتيريال خصك تفيريفي واش فري حطيتي ديك الشيء، يعني حطيتي ديك الشيء مقاد ولا ماشي مقاد، يعني راك فتي 3 نانو مثلا. شنو كدير؟ كدير لا كاركتيريزاسيون. لا كاركتيريزاسيون كاين بزاف ديال لي تيب ديال لي كاركتيريزاسيون على حساب لانفورماسيون اللي باغيين نجبدو. مثلا الا بغيت انا نعرف لا سيرفاس ديالي واش ملسا، يعني واش ليس، يعني ما كايناش غيغوازيتي، يعني ما كاينش كعرف شي حاجه خشينه في لا سيرفاس، كاين سطح املاس ولا خشين. دونك باش تعرف واش السطح ديالك املاس ولا خشين، دونك ميمكنلكش تعرفو يعني دوزتي على يديك، حيت داكشي بالنانو غيبان لك ملس، الديتيكتور ديال يديك ماشي هو الديتيكتور ديال شي ماشين اللي هي بريسيز. دونك شنو كدير؟ كديه لا اف ام. لا اف ام هي واحد اللعيبه ديال بحال هكا صغيره بزاف، يعني بالنانو، عندها الاخر ديال النانو، هاد لابيكس ديال كيكون بالنانو، كتمشي كتحطها فوق السيرفاس، كتبقى تفاريي اون فونكسيون ديال السطح ديالك. الا طلعت يعني مثلا نفترض ان انا عندي واحد الحبه غتبقى غاديه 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 وغادي تطلع وتهبط لنا. دونك انت كتشوف هذاك السينيال اللي كتعطيه لك وكتستنتج منه واش السيرفاس ديالك واش ملس ولا خشن. دونك هذه اون ميثود ديال الكاركتيريزاسيون ما بين الالاف ديال لي ميثود ديال الكاركتيريزاسيون. اوكي شنو خصني نهضر عاوتاني عليه؟ دونك كخلاصه غير باش نكونوا متفاهمين، كخلاصه باش نلخص هادشي وندوزو شي حاجه واحده اخرى. فيزيك الماتيريال بغيتي تخصص في شي دومين خصك ضروري دير ماستر، يعني فيزيك الماتيريال بالليسونس غتمشي ديك للتعليم 100%، ما ناقشوش فيها. بغيتي تخصص في المغرب حاول تضبط البروغراماسيون، يعني تحاول تضبط شي لونغاج البروغراماسيون، سواء جافا سواء فورتران سواء سي بلس بلس. ما كنصح غير سي بلس بلس والجافا، غير جوج الا ضبطتيهم يعني من حتى لزد راك منعتي. هذا دون بار. تحاول تضبط شي لوجيسيال ديال سيمولاسيون كما قلت لكم. بالنسبه للماتيريال كاين وينتو، كاين هادشي قلت لكم في الماستر، يعني الا كنتي مازال باغي تكمل في لا ريشيرش، يعني باغي تكمل دكتوراه تمشي بعيد في الدومين، دونك تحاول تضبط لونغاج سيمولاسيون سواء اب انيسيون سواء هذا الوينتو كي هذا اللي كيعتمد على الدي اف تي، سواء كما قلت لكم شنو باقي
لي دومين كتكون لي سو دومين اللي كاينين يعني اللي يمكن لك تكمل فيهم كاينه حيت اي دومين كما قلت لكم اي دومين سواء الالكترونيك سواء الانرجي خصك تعرف حيت كتخدم بدي ماتيريال. مثلا في الانرجي في الفوتوفولتايك راه دي ماتيريال هذاك السيليسيوم ومخلط بشي حاجه. دونك انت كتدخل يعني الفيزيك دو ماتيريال كتدخل حتى هي باش تفسر داك الشيء باش تفسر لك لي ريزولتا. مثلا حنا كنشوف مثلا الانرجي اللي داير الانرجي كيشوف غير مثلا كيحط واحد الماتيريال كيشوف واحد الكورون واش خرج ولا ما خرج يعني واش كاين فيه فوتو الكتريك ولا ما كاينش. دونك باش تزيد الروندمون يعني باش تطلع الروندمون يعني لا ريشيرش كما كنعرفوا راه حتى هي مجهده في هذا الدومين ديال الانرجي في الماتيريال بوغ لينيرجي ماشي في الانرجي في لي ماتيريال بوغ لينيرجي. يعني كيحاولوا يلقاو شي تخليطه مزيانه باش الروندمون ديال لي سيلول مثلا فوتوفولتايك اللي كتلقاهم في السطوحه يكون كبير بزاف. حيت لحد الان راه مازال واقع 20% بين 20 ولا ريشيرش واصله ل 40 يعني غير في اللابور واصله 40%. مي داكشي اللي كيتباع يعني في الكوميرسيال يلاه ما واحد 21 واقيلا 20%. اوكي. ما هضرش على واحد الدومين حتى هو هي لا فيزيك ديال البوليمير حتى هذا دومين حتى هو مزيان بزاف. حتى هو محرك حتى هو حيت حتى هو كيتحتاج في الانرجي في لي ماتيريال بوغ الانرجي. دونك هادشي اللي جوبونس اللي يمكن لي نقول على الدومين ديال الفيزيك دو ماتيريال يعني هادو هما لي بوين اسونسيال. حاول تفورمي راسك براسك هذا هو الخلاصه. فورمي راسك براسك ما تسناش البروف يقول لك شنو كاين عاد تمشي تخدم. حاول تضرب نقطه في ليسونس يعني ليسونس مهمه بزاف. حاول تكمل في الماستر يعني باش تسبيسياليزا في الدومين ديال الاخر خصك ضروري تكمل الماستر يعني ليسونس بوحدها ما عندها فين تديك يعني مازال يلاه كتقرا واحد 3 ديال لي موديل ما بين واحد 30 موديل خصك تقرا. اوكي دونك هادشي اللي كاين في هذا الفيديو هذا. دونك نتلاقاو في فيديو واحد اخر. دونك غادي نحاول على نهضر على النيجي حتى هو عنده واحد الاكسبيريونس فيها ماشي كبيره مي عارف شي شويه فيها. دونك غادي نخليوها الفيديو الجاي. تشاو تشاو.